السلام عليكم، ازيكم يا ابطال؟ عاملين ايه؟ انا مستر كريم عادل. باذن الله هنبتدي النهارده اول حلقه من حلقات كورس التاسيس من البدايه. النهارده باذن الله هنتكلم عن الحروف وادوات التعريف. الحروف وادوات التعريف دي اللي هنبتدي بيها باذن الله النهارده. لما نيجي نتكلم عن الليترز اللي هي الحروف. الحروف عندي بتتكون من كام حرف؟ يبقى تتكون حروف اللغة من كام حرف؟ من 26 ايه حرف. يبقى انا عندي 26 ايه حرف فين في اللغة الانجليزية. طيب، ال 26 حرف دول بينقسموا عندي لقسمين. ايه هما؟ قال لي عندك حاجة اسمها حروف متحركة، وقال لي عندك حروف ساكنة. يبقى انا عندي نوعين: حروف متحركة وحروف ساكنة. قال لي ان الحروف المتحركة هي بتتكون من 5 حروف فقط، وقال لي ان الحروف الساكنة بتتكون من 21 حرف. قال لي لو انت عرفت ال5 حروف يبقى انت ايه، خلاص، يبقى انت ادركت الحروف الساكنة الباقية. طب ايه هي الحروف المتحركة؟ اللي هم الاي والاي والاي والاو واليو. هي دي الحروف المتحركة بتاعتي. طيب والحروف الساكنة هي باقي حروف اللغة. هي خلاص الباقي. تمام. طيب، الحروف المتحركة لو أنا نسيتها فاحنا بنفتكرها بشكل كده كنا بناخده زمان، يعني هو الوش ده: ال A وال E، وادي ال I، وادي ال O، وادي ال U. هي دي الحروف المتحركة. وعشان نخليها شكل جمالي مثلا يعني نحط لها شعرتين تلاتة. طيب، دي كده الحروف المتحركة بتاعتي والحروف الساكنة. طيب، نستفاد بيهم في ايه؟ نستفاد بيهم في ادوات التعريف او الارتكلز بتاعتي، اللي هي ايه؟ ادوات التعريف. ادوات التعريف بقى، ادوات التعريف بتنقسم عندي برضو لقسمين. ايه هما القسمين بتوعي؟ عندي حاجة اسمها ادوات معرفة، وعندي حاجة اسمها ادوات نكرة. طيب، ادوات المعرفة عشان نيجي نقسم بس كده الجزئية بتاعتنا. طيب، ادوات المعرفة ما عنديش غير اداة واحدة بس، وهي الذا. الذا دي اللي هي ترجمتها في العربي اللي هي الالف واللام. زي لما اجي اقول مثلا قلم، القلم، زودت لها الف ولام، فبالانجليزي برضو ذا. طبعا ذا ليها استخدامات تانية كتير، ولكن احنا دلوقتي هنتكلم بس عن الاستخدام اللي هو ايه، بتيجي بمعنى الالف واللام. قال لي هي الذا دي بتيجي بمعنى الف واللام. طب بتيجي قبل ايه؟ بتيجي قبل اسم المفرد والجمع. يعني هي بتيجي مع المفرد والجمع. ازاي؟ يعني لما اجي اقول مثلا ذا كار، واجي اقول ذا كارز، فانا هنا دلوقتي جت اهي مره مع الجمع ومره جت مع الايه، مع المفرد. يبقى زي ما بتفرقش، بتيجي مره مع المفرد، بتيجي مره مع الجمع. طيب، ادوات النكره. قال لي ادوات النكره برضو هما اداتين. طب قال لي ايه هما؟ قال لي الآ والآن. يبقى انا دلوقتي ادوات النكره هما اداتين: الآ والآن. طيب، بيجوا امتى؟ قال لي بيجوا قبل الاسم المفرد فقط. يبقى بيجوا قبل الاسم المفرد بس. ما ينفعش مع جمع يا مستر؟ لا، ما ينفعش مع جمع خالص. طب قال لي دلوقتي انا مثلا، قال لي كلمة ابل مثلا، قال لي كلمة كار، قال لي مثلا كلمة اور. طيب، قال لي مثلا كلمة اورانج. الكلمات دي. طيب، قال لي دلوقتي مش انا المفروض احط قبلهم اداة تعريف؟ هو قال لي يا اما تختار يا اما يا اما ان. تمام، امتى احط وامتى احط الان؟ طيب، نركز بقى هنا كده. قال لي ان هتيجي امتى؟ قبل الاسم الذي يبدأ، ونركز بقى، بصوت ساكن. يبقى هتيجي قبل الاسم اللي بيبتدي بصوت ساكن، بصوت مش بشكل الحرف، اهم حاجة النطق والصوت بتاعي. طيب، قال لي طيب والآن هتيجي امتى؟ قال لي برضو قبل الاسم الذي يبدأ بإيه بقى؟ بصوت
متحرك. يبقى انا اهم حاجه نطق الاصوات بتاعي. يعني ايه؟ طب ما احنا قلنا لسه دلوقتي الحروف المتحركه او الاصوات المتحركه هي الاي والاي والاي والاو واليو. فانا دلوقتي هشوف النطق بتاعي فيه الصوت ده ولا لا. يعني مثلا دلوقتي قال لي طيب، يعني الان هتيجي مع المتحرك، والآ هتيجي مع الأصوات الساكنة. يعني لو لقيت حاجة من النطق من الخمس حروف يبقى هتاخد قبلها آن. وأهم حاجة يكون الاسم بتاعي إيه؟ يكون الاسم مفرد. طيب، يبقى هنا دلوقتي عندي كلمة ابل. اول حاجة وانا بنطق كلمة ابل نطقت الاي، الصوت بتاعي جه فيها الاي، يبقى من الحروف المتحركة، يبقى هتاخد ان عادي خالص. لقيت ان نفسي بنطق كلمة كار، كار نطقت حرف الكي. وباذن الله هنبقى نقول امتى نقول ننطق حرف السي بالكي وامتى بالايه، بالسي. لقيت كار نطقت حرف فيها الكي، في هنا صوت من اصوات الكي؟ لا مفيش، يبقى تاخد ايه؟ اه. اور، اور. لو هقولها هور فغلط. لو انا هاخدها بالشكل، لو انا هاخدها بالشكل فهتقول اتش، يبقى هتاخد غلط. اهم حاجة عندي النطق والصوت. اور نطقت فيها حرف الاي، نطقت الاتش دي نطقتها ايه، فهتبقى صوت ايه؟ متحرك. الله ينور عليك. فهتبقى تاخد ايه؟ ان. اورانج نطقت حرف الاو من ضمن الحروف المتحركة او الاصوات المتحركة، فهتاخد ان. تمام. يبقى احنا كان عندنا الحروف وكان عندنا ادوات التعريف. كده تكون اول حلقة خلصت، مش هطول عليكم، وبإذن الله في حلقات تانية كتير عن التأسيس. وكده تكون الحمد لله نهاية الحلقة. وما تنسوش الشير والسبسكرايب واللايك وتشيروا طبعا الحلقة. سلام عليكم.